شلونكم؟ دا عدل صوتي معود حتى احكي وياكم. شايفين هذا المطرب هيك يصير عمود يغني لكم، فاني هسه شو عمود احكي وياكم. المهم شنو رايكم بهذه الدشداشه؟ حلوة مو لطيفة؟ بيها هواي الوان ونقشات، بس كلها حتشوفون بال story موجودات. هسه تعالوا خل اجاوبكم، جبت بجايم بهاريه، بس شنو بنات خامتها تجنن تحفة. انا الوحدة اخذت من عندها لابني جان، كلش حلوة لطيفة. بعد الجمال مالتها يكون سعرها 7750، لا سعرها 8000 sorry. تعال شوفكم جمال النقشات مالتها، كلش حلوة ولطيفة، نقشه احلى من نقشه بنات، والخامه مالتها تجنن. هاي تبقى وياكم عمر لان ال quality مالتها يجنن. شوفوا شلون حلوة لطيفة تجنن. تعالوا بعد شنو اشوفكم، اشوفكم هذني النقشات اللي هنا اللي موجودات، نقشه احلى من نقشه، كل هذني الالوان الحلوة اللي وفرنا لكم اياها توفرت بالقياسات اللي انتم تردوها بنفس الوقت بالسعر اللي ذكرت لكم اياه اللي هو سعره 8000. تقدرون تطلبوها من خلال مواقعنا التواصل الاجتماعي على مود التوصيل نجيب لكم اياها لحد البيت، لو تجون تزورونا كيفكم بعد.